يا أمي بكرة عندي امتحان ما قادرة أقرأ، أبوي تمام مسخر كده عيان خلاص نوديه المستشفى. يا بنتي ابوك ولا عيان مرض واحد كده ما عنده، لكن بس ده طبيعته بشخر كده. انا من ما عرسته ابوك ده بشخر كده. والله انا كان عارفه نهائي ما كنت عرسته. والله الحمد لله تمام. كيف انت اولادك صحتك؟ ناس امي وابوي واخواني دول كلهم كيف كويسين؟ الحمد لله كويسين في نعمة كبير والحمد لله. لكن شايفك كده شكلك ما عاجبني، لونك شاحب كده وشكلك شاحب كده، مالك الحظ شو؟ والله يا سكبير يا اخوي ما عندي اي مشكله، بس مشكلتي طبزه ده. انا النهار شغاله فوق البيت وبالليل النوم ده ما قادره انوم. والله حالتي دي كلها الشحوب ده من السهر. طيب الموضوع ده ما في له علاج؟ ما لازم يكون في له علاج. والله يا سكبير يا اخوي انا احترت في امر الراجل ده. والله اعمل له شنو؟ اشيل منه المخده ما ينفع، اصحيه ما ينفع. يعني أنا ليه بس ما اخذت له غمضه كده انا ثاني خلاص ما اقدر انوم. ما عرفت اعمل له شنو. ممكن الموضوع ده محتاج لعلاج يا اشتي، يعني بعد مرض الحياه دي يعني الشخير ده بيكون مثلا لحميه، بيكون حاجه هو ما بيتعالج ما بيتعالج. والله الا كان كده كذا اطرح لي فكره الدكتور ده واجي الدكتور كده اشوف الحصل عليه شنو. كان لحميه تتعالج عشان انا لا تقدر انوم. انا انتهيت من لحم الدنيا. والله انا بعرف ناس شفت يعني بعرف ناس الواحد لو انت نايم معاه في السرير لو نام قبالك انت ما بتنوم كله ما بتنوم كله. بس يا بطل بطل انت هو عارف لا يا اخي الموضوع ده ما عادي. انا ما كلمت زول، كلمت اخوي بس. عادي شنو يا اخي؟ ولا عادي ولا حاجه. يجي بيني وبينك ده ما تطلعي قدام الناس يا اخي، وبعدين اولادك ديل ما تطلعي من الكلام ده يا اخي. يا اخي امك وابوك ما توريهم، تجي اخوك كمان عرفت مرته مني يا اخي. مرته اخت عبد الجليل يا عبد الجليل تحاريني هاري يا اخي. اي كلام بس عارفه ولا ما عرفتي؟ يا طبزة انا عارفه للبيوت اسرار، لكن الكلام ده ما عادي يا طبزة. انا ما حكيت لزول غريب، حكيت لاخوي. بعدين اخوي ذاته ما قال لي كلام، يعني قال لي زول اسود الدكتور وخلاص ما في حاجه. والله هذا منو ذا؟ منو؟ الو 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 يا زلمه انا ذاتي كنت داير اضرب لك، انت طوالي ضربت لي. والله لا اسكت ازاي يا اخي. طوازه بكرهني والله بكرهني. شخري لما نجيب الجيران كل يوم الجيران جايين بالحيطه اللي طبزه. في شنو يا اخواننا؟ في شنو والله يا اخواننا ده طبزه مشخر. هاي بالله عليك انا كلمه هاي كلمه ما تنسى. وريه قول له والله عبد الجليل ده بضرب لك، لكن والله شفتها عنده لك كان حاجات عجيبه خلاص بطبزه. هاي عملوا حسابكم. والله اذا كان ينام عندكم يكرهكم النوم ذاته. والله اذا كان جاكم هنا ده لا حول. لا صعب طبزه صعب والله. هاي صعب يا اخي. شخر البعوضه قفلت الضيف. والله يا ابو ذاتي شخيره حكايه عجيبه. حقه تنزل نغمه. ما تنسى كلمه يلا. هاي خلاص يا اخي عليك ده عديل ده طبزه ده عديلي انا عديلي يشيل حسي في الحله. مكلم الحله كلها قال له الزول ده وحياة الله خلاص ربطوا كلبش كده عديل. جنة انا جنيت. شايف عين عبد انا جنيت يا اسكوي. عبد الجليل خلي بالك. انا جنيت. لا معلش اسمعنا انا جنيت يا اسكوي. اسمعنا عبد الجليل اسمعنا الله يرضى عليكم. انا يا اخي انا ما نسيبكم.
يا اخي نسيب له اي حاجه. غلط فيكم. طيب الشارع معلش عبد الجليل اسمعني يا اخي اسمعني شايف يا هوداك اللي طبز، شايف يا هوداك اللي قاعد هناك شايفه؟ بس يا هدى اي ده امشي له اتفاهم دقيقة يا اخي معقول عبد الجليل اللي طبز حارس مرمى؟ ها حمودي؟ هو تلعب شنو؟ ولا بتلعب بالعجلة؟ ها؟ لاعب كورة الله يا اخي انت يا شاحن ممكن حمودي الثاني لاعب كورة بتلعب شنو؟ لاعب كورة تجي بالكورة كده ده؟ وانت حارس؟ هي تحب الحارس يعني تحب بتعرف الحارس منو؟ انت لقمتك حلوة ولا وراك معلش قررنا لك طبزة هاي طبزة ايوه انت تعال شايل حاليا في الحلاية طبزة انا تقول له عبد الجليل جنة ومربطينه ومودينه هسي ده انا طبزة اي شنو؟ لا كده لا انا ما قلت انا كده قلت شنو؟ انا قلت كده؟ انا قلت كده؟ هاي قلت سوي قريب القرط تلقى في جليده